واخيرا غولت غنلعب واحد اللعبة اللي اسمها Grand RP، لعبه اللي واعرة بزاف، لعبوها كاع صحابي كاملين، بقيت غير انا اخر واحد غادي على فيديو. وهذا الفيديو بما انني اخر واحد بغيت الفيديو يضرب واحد 3000 في اقل من 24 ساعه. نقدوا عليها ولا ما نقدوش عليها، هذه كيبقى هادشي ديالكم، وحتى نتوما انا عارفكم تقدوا عليها الدراري. ما علينا، ما تنساش تبارطاجي الفيديو مع صاحبك باش هو يشارجي هذه اللعبة دي اللي ضروري، لان اللعبة واعرة بزاف. شنو هذه اللعبه؟ فيها horse، شنو في هذا الفيديو غنوريك شنو فيها. يعني كمل معايا الفيديو حتى الاخر. قبل ما ندخلوا الفيديو نقول لكم شنو كاين وما نحرقش عليكم المراحل. يعني تقدر تعيط صاحبك في التليفون، تقدر تسكريني صاحبك تصورو، يعني تصورو، تقدر يعني نجيكم من الاخر، يعني هزيتي لعبه من PC حطيتيها في التليفون. هادشي كامل غنشوفوه في الفيديو. وما تنساش دير واحد اللعيبه، لانك الا دخلتي شي لعبه من جديد شنو خاصك دير؟ غدير واحد ال code promo اللي سميتو هولز. يعني هاد ال code promo يقدر يعاوني انا وحتى نتايا. يعني شنو غيعاونك؟ باش انت غتاخذ واحد الجوائز، لانك يلاه بادي اللعبة وغتاخذهم. صراحة الجوائز انا ما عارفهم شنو هما، ولكن الا دخلتيهم غتعرفهم نتايا. وجي عندي ال commentaire وقول لي واش الجوائز زوينة ولا خايبين. واش لكم بزاف مقدمه، بغيت دير معاك واحد الاشتراك في القناة وتبغى دير واحد ال commentaire اللي يكون زوين، وقول لي اينا لعبه نديرو في الفيديو الجاي ولا نديرو عليها part 2. يعني الا كان هاد الفيديو ضرب واحد 200 like غنديرو عليها part 2، ما ضربش 200 like ما غنديروش عليها part 2 الدراري، لان غيقدر يكون فيها تفاعل عيان. هادشي اللي كان، ويلا الفيديو هادي. صراحة يا اخوان، كما كتشوفوا الصراحة المدينة زوينة واحد الدرجة اللي ما يمكنش، لانه كنت كتشوف اللعبة مختلفة بزاف. كما كتلاحظوا معنا هنايا غتبان لينا واحد اللعيبة اللي هي بحال النهار زوين، يعني الشمس، شوفوا الشمس كيفاش كدير، يعني داك الشيء اللي كيبان لك حقيقه. يعني لعبه اللي واعرة تستاهل، علاش ما تستاهلش نشارجيوها؟ شوفوا الجريه كي دايرة، داك الشيء واعر بزاف صراحه. دابا غنهبطوا الطوموبيله باش نحاولوا نمشيو ديك البلايص اللي المهمات اللي عاطينا هما، لان المهمات هما اللي كيلعبوا دور في المدينه، يعني خصنا نديروا المهمات ديالنا ضروريين. غنطول عليكم الفيديو ماشي بزاف، ولكن غير كمل الفيديو حتى الاخر باش هاد الفيديو بغيت يضرب واحد 2000 ولا 3000 مشاهده، لانه هو يقدر يخليني ندير الفيديو الثاني، يعني الجزء الثاني. ما علينا، دابا غنهبطوا نوريكم كيفاش زعما تخدموا ولا كيفاش زعما ديروا العمل ديالكم، لان فهمتي الخدمة هي كل شيء. شوفوا الجريه كيما شفتوها، صراحة جريه واعره. عندي لكم سطاحي، نسيت ما قلت لكم انه راه سطاحي الدراري كاينين، البوليسي والله ما دير شي حاجه، يعني فهمتي اللي بغيتو كاين الدراري، شي حاجة اللي واعره. هادشي الصراحة واعر، عجبني في ال game بزاف واحد الدرجة ما يمكنش. ال game فهمتي واحد زوين واحد الدرجة ما يمكنش الدراري. كنقول لكم ال game لحد الان عجباني. يلا بادي دير معاك abonner، دير معاك abonner، ضروري دير واحد abonner. دابا غنمشيو باش نمشيو نخدمو، صافي نديرو هاد الوقفة هادي، نشوف هاد الوقفة كتجي، يعني وقفه واعرة الصراحه. دابا غنمشيو نخدمو باش نجمعو الفلوس باش نكونوا اغنياء في هاد اللعبة هادي. صعيب باش تكون غني صراحه، انا باقي ما فاهمش واش كتشوبا، واش دار هي كتشوبا، اما باقي ما فاهمش الصراحه. هذا اشارة غنحيدوه، يعني هنايا غتورك على التفاعل، يعني التفاعل غتورك عليهم وغتحصل زعما يعني حق، يعني واش بغيتي تخدم، يعني بغي نخدم، يعني غنمشيو دابا، ايوا اشارات، يعني غنمشيو دابا نخدمو في الخدمة ديال البني باش نطلعو étage ب étage باش نوصلوا يعني السكان اللي باغيين يسكنوا هنا يلقاو فين يسكنوا، لان خصنا حنا نوصلوا لهم هذاك الشيء كامل. يعني دابا غنمشي من هنايا باش نوصلوا السلعة فين قال لنا هما، حط لنا نجمه باش نوصلوا السلعه. حتى انت ولا انت بغيتي تلعب هذه اللعبة سميتها Grand RP، وما تنساش دير الكود ديال برومو اللي هو هول اللي نقدر نستافد منه باش نطلع نحاول ال game ندخل بها الشراكه. يعني انا ضامن راسي ان شاء الله غندخل الشراكه. يعني كما كتشوفوا دابا هنا غنديو هنا السلعه، كما كتشوفوا السلعة انا حطيتها، يعني دابا كانت عندي 9، يعني عطاوني 4 دراهم، يعني 4 دراهم ما عرفتش مغربي الصراحه، انا باقي ما فاهمش مزيان. يعني غنعاودو نهزو كيف الطريقة الاولى وغنمشيو نجريو لهيه باش نحطوها. دابا يعني الدراري كتبان لكم لعبه بحال PC، لا لا، هذه غير تليفون، راه قلتها لكم في الاول، يعني هذه اللعبة غير تليفون وكتبهر لك. ارجع ارجع اويلي ارجع، راه باقي خاصني نهز هذيك، نهز البرويطه، البرويطه، البرويطه الدراري غنبغيو نشوفوا، فهمتي البرويطه نبغيو نقزو، يعني ما يمكنش كتنقز، يعني شي حاجة اللي ناضيه، يعني ماشي كذوب هادشي كامل، يعني ما يمكنش تهز برويطه وباغي تنقز، هادشي راه ما كاينش في قانون. يعني تهانينا، يعني طلعنا ال étage، يعني ال étage طلعنا étage، يعني بحال قلتو طلعنا level 1. يعني ها هي دابا قالت لك سير الطوموبيل ديالك، يعني غتحطنا الطوموبيل ديالنا، غنشوفو راسنا شنو غنمشيو نديرو. يعني غنمشيو لشي بلاصة باش نمشيو لهادشي اللي حاطين لينا في خريطة باش نشوفو شنو غيعطيونا عاوتاني. بما وصلنا ونرجع لكم الدراري. كتشوفوا اخوان، حنا وصلنا للبلاصه اللي غادي ما عرفناش شنو غنديروا فيها، حنا غير داخلين. يعني في هذا الفيديو غتشوفوا معايا كلشي، حتى نتوما غدوزوا من هاد المراحل اللي دزت منهم انا. يا شيخ، هلا بالشيخ. هذا اش اللبسه كديرها واعرة صراحه. دابا حنا ما عرفناش علاش داخلين لهنا، يلا نمشيو ندخلوا لهادشي اللي عاطينا باش ما نتعطلوش. صراحة انا باقي ما عرفتش شنو هو هادشي هذا، وحتى انت غيطلعوا لك نفس هادشي اللي طلعوا لي انا، يعني انت دير المراحل اللي درتهم انا، يعني باش حتى انت يعني عطوني افتح صندوق، يعني عطوني شي حاجة نفتحها، يعني غنفتحوها معكم. الدراري، كنعتذر من ال qualité بزاف، سمحوا لي بزاف، كنعتذر لكم من ال qualité. يعني شوفوا معاكم هنايا شنو كاين الدراري. قناع، يعني القناع يقدر يكون زوين، يعني يقدر قناع يقدر يكون زوين الدراري، يقدر يكون نادر، مش عارف علاش. يعني ما علينا، ماشي مشكل. دابا غندخلو هنايا، شنو هو؟ علاش غندخلو؟ يعني سيارة، يعني واش غيعطيونا سيارة فابور؟ ما عرفتش الصراحة. يعني خصني نركب عليها واقيلا. انا ركبت، يعني غنبغي نكسيري واقيلا. okay، يعني ملي كسيريت يعني هبطوني الخريطه، يعني لقد اشتريت مركب بنجاح، تم تحديد، يعني عطوني طوموبيله فابور باش نولي نمشي بها هي. يعني قالوا لي سل تليفونك، يعني غنمشي لهنايا البلاصة ديال الرويضه. ما علينا، ما مشيتش ليها انا اصلا، صافي. دابا يعني غنبغي نهبط الطوموبيله، الصراحة ما عرفتش كيفاش غنهبطها. اخوان، دابا غنمشيو نهبطو طوموبيلاتنا باش نمشيو. يعني دابا الطوموبيله خصني نهبطها باش نمشي ديك البلاصة اللي معلمين ليا. اما نهبط الطوموبيله دابا، يعني خصني نمشي للبلاصه اللي معلمين ليا. يعني شنو هادشي؟ هنايا شنو خصني ندير؟ هادشي ما عرفتش شنو هو الصراحه، ما عندي لاش نعدل صراحه، ما زعما تلون طوموبيل تكون قاعدة داكشي كامل. انا ما عنديش فلوس باش ندير مازوط، يعني المازوط الدراري فيها المازوط، يعني يقدر يخولك المازوط. حاول بشوية عليك بشويه. شو الدراري، شوف شوف، ما كنعرفش نسوق في هاد اللعبه، السوقان فيها صعيب شويه. يلا دابا نمشيو باش نشوفو شنو عاطينا اصلا. هما قال لك يلا او ما حدوا لك في خريطه، قال لك يلا سير لك الخريطه. يعني كما قبيلة الدراري، بما وصلنا ونرجعوا لكم. يعني كما كتشوفوا حنا وصلنا الاخوان هنايا. يعني عاوتاني شنو خصنا نديرو هنا؟ هنايا متجر اسلحه، يعني خصنا يعطونا سلاح واقيلا، خصهم يعطونا سلاح، متاكد 100% غيعطونا سلاح، ولا واقيلا غندخلو ندربوا على شي سلاح، لانه انا الصراحة باقي ما خديتش سلاح. خصني ناخذ سلاح عادي يمكن لي ندرب عليه، بصح الدراري خصني سلاح دابا. يعني في هاد البلاصة فين دخلت عطاوني فيها سلاح ضروري، يعني غندخل ناخذ فيها سلاح، حيت باش الا قدر يخدم معايا شي واحد العنف لقانيتي انا عندي سلاح، لانه دابا غنمكن لينا نعزلو اي سلاح. شراء فابور، ما عرفتش ناخذ شي هذا ولا هذا. انا الصراحة غناخذ هذا لانه عطيني فتحه عاوتاني فابور، يعني ديال هاد الفتحة هادي. شوف شنو غنجيبو في هاد الفتحة هادي عاوتاني، على الله تكون شي حاجة اللي نقدروا نبيعوها ولا نديرو بها شي حاجه. شنو هو هذا؟ السحري، شنو هي؟ ما فهمتوش. يعني يقدر يبغي يشري شي واحد، ما عرفت الدراري الصراحة والله ما عرفت. يعني حنايا باقي ما فهمتش، باقي جديد في هاد اللعبه، باقي ما عارفينش، يقدر يكون نادر، يقدر يكون كيشري شي واحد ضروري. ما علينا، حنا غنخرجوا من هنايا باش نعرفوا راسنا شنو غنمشيو نديرو. حاجة اخرى اللي تقدر تنفعنا وتنفع ال compte ديالنا باش نطوروا من ال compte هو الدراري. تبقوا معنا الفيديو حتى الاخر وما تسمعوا واحد like و abonner، هي ضرورية باش نكمل 3000. اخوان، هنا عطلوا علينا، ما عرفتش شنو هو السبب، باش نخرجوا المدينه. هما خرجونا، يعني شنو كتقول لك هادي؟ سيري تتي في حالك. يعني دابا هما هبطوا الطوموبيله، يعني فين خاصني نمشي؟ يعني دخلت لهنا الشكاره، بغيت نعرف هما القناع كلشي كاين. بغيت الدراري دابا نقدر يقولوا لك سير يعني هاي تدريب، يعني هاي غنمشيو دابا الدراري ندربوا على السلاح، باش نشوفوا راسنا واش مزيان في السلاح كالعاده. بما وصلنا ونرجع لكم الدراري. كما كتشوفوا الاخوان، حنا وصلنا دابا لهنايا، وصلنا للبلاصه اللي غادي نضاربوا فيها. يعني غادي نضارب مع شي وحدين ولا ما عرفتش واش غندرب غير بلا انسان، يعني غندرب غير راسي. يعني كما كتشوفوا هنايا انا ما عرفت علاش وركت، ما عرفتش علاش وركت يا عباد الله. الزربيه اللي خلاتني نورك على هكا، ما عرفت باش خصني ندير. يعني غادي نمشي نخرج، يعني غنمشي نخرج حيت انه ما عرفتش شنو درت. يعني يمكن كانوا عليهم يعطوني شي واحد نطايف معاهم الساعه، ورك على شي حاجة ايدي خفيفة الدراري. كون ايدكم نتوما خفيفة وديروا abonner بحال هاد اللقطة هادي، كون ايدكم نتوما خفيفه، ما تكونش غير ايدي انايا. يعني هنايا صافي، يعني بحال قالت لك دربتي. يعني دابا خصني نمشي للتليفون ديالي، راه ما عطيني واحد بالتليفون. شنو خصني ندير؟ خصني نمشي هنايا. شنو خصني ندير هنا بعدا؟ يعني غيعطوني شي 1000 دولار ديال، 1000 دولار ديال 1000 دولار. شنو خصني ندير؟ انتقال، يعني انتقلت شي حاجة اللي what، شنو هادشي؟ يعني خصنا نلعبوا هاد اللعبة دي. يلا نمشيو نجربوا معكم هاد اللعبة دي. الا وصلت حتى الاخر ما ديروش اشتراك، الا ما وصلتش ديروا اشتراك. طق طق طق. اوه، زير مزيان، زيد هنايا مزيان. ناري ناري ناري، شوي. سير سير سير، يا ربي يا ربي يا ربي يا ربي. سير سير سير. ورك على جوج توريكات الدراري الا بغيتو تدوز من هنايا. يعني هادشي اللي كندير انا، كنورك جوج توريكات في دقه، يعني متوركش غير توريكه واحدة وتسنى ثانيه، جوج دقات، جوج في دقه واحده. يعني بقات ليا غير هادي، موراها واحدة اخرى، يعني نقدر نجيب ولا ما نجيبهاش؟ الاخوان، الا جبتها ديروا اشتراك. يلا، الا جبتها دير اشتراك. أو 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 أو. ناري ناري، شوف الشمس العزيزة. دابا ما طرش لك دابا هادي، ما تضحك على راسك. دابا ما طرا لك هادي، ما تضحكش على راسك. هادشي هذا الشوهات. اي اخوان، والله شدتني ندمه بالله، شدتني ندمه بالله. ليش ما باش المشكل؟ شنو ال plan؟ ما عرفت دابا شنو ال plan هنا الدراري، يعني ما عرفتش شنو خصنا نديرو هنايا صراحه. باش عجبتني اللعبه، يعني قالوا لي دابا الى العائله، يعني خصني نمشي لشي عائله. بالمناسبة قالوا لي نسير شي عائله، يعني كنتسنى منكم نتوما الدراري غتقولوا لي انا عائلة ندخلها في الفيديو الجاي. خلوا لي commentaire ديالكم.